السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كنتمنى يكون الصوت مزيان، غير كنظن حلينا المشكل ديال الصوت. Alors هنا غادي نشرح لكم كيفاش تقطعوا ال ticket. اغلبية اللي كيسول، غتسولوا، تقلبوا على هاد l'application، هي هادي، ها هي سميتها، تتكتب Skyscanner بحال هكا، تيليشارجيها. ها هي هنا، انا déjà متيليشارجيها باش نسهل شويه، نسرعوا الفيديو، d'accord. تدير ouvrir، كتسجل بال Gmail ديالك عادي جدا باش les informations. من الاحسن تسجل بشي Gmail اللي خدام في التليفون باش يبقاو يوصلوك جميع التغيرات، حيت بعض المرات تكون الرحلة مبرمجه مثلا على 4 نيشان، شوية كيوصلك message بلي راه من قبل، سواء الا كانت غادي تاجل مثلا ولا غادي تزرب ولا شي حاجه، كيوصلك message كيقول لك راه غادي تاجل الرحلة، ولا كيقولوا لك، كيصيفطوا لك التوقيت exact في ال Gmail. تكون ديما حاضي مع ال Gmail، تكون في connexion ولا شي حاجه، خصوصا في ايام اللي قرب الرحله، بحال مثلا بقى لك النهار ولا بقات لك يومين، تكون ديما حاضي، ديما طل طل، حيت كيكونوا بعض المرات تاجيلات، كيكونوا اي حاجه، d'accord. donc غنديرو oui، c'est autorisé، d'accord. ها هي بحال ما هكا l'application. هنا تمشي تشوف ال profil ديالك عادي جدا، ما يهمش. donc اللي كيهمنا حنا هو هادي ال vol، هي هادي، ها هي كيهمنا هادي. غتدخل هنا عادي جدا. donc حنا عندك الاول aller-retour، راه زعما ذهابا واياب. aller simple، اللي كلشي كتهمو هي هاد aller simple. غادي دير aller simple، يعني تمشي عادي، رحله عاديه. هنا كدير de ولا à. de زعما منين غادي تمشي، كدير مثلا البلاد اللي بغيتي دير فيها ال départ. حنا مثلا غنديرو كازابلانكا. فيما بغيتي دير، بغيتي دير من اكادير، بغيتي دير من اي بلاصه، المهم انت غتري غتقلب حتى تلقى اللي مزيان لك. مثلا غدير من، ولا غندير انا من اكادير مثلا، غندير انا التجربة ديالي exacte، غندير من اكادير مثلا، voilà اكادير. وغندير فين غادي نمشي بالضبط، غندير مثلا، d'accord. donc ندير مثلا واشنطن، نديرو واشنطن دالاس مثلا. ها هو هذا، ماشي واشنطن دالاس، d'accord. كدير بحال هكا، وهنا كدير la date اللي بغيتي تمشي فيه، ومن الاحسن دير شي date اللي بعيد شويه، comme quoi aujourd'hui. شحال اليوم؟ مثلا اليوم 23 جونفي، d'accord. اليوم 23 جونفي. من الاحسن ديما تسبق شهر، من الاحسن تسبق شهر. نديرو حنا ديال الشهر 2، voilà. غنشوف بحال هكا، كتلقى مثلا بحال 16 و20، عطاوك فيه شي رحلات فيهم الاثمنه، بحال دابا هادي 324 دولار، 324 دولار. غنشوفو هادي اللي مثلا، غنشوفو هادي اشنو فيها، اشنو فيها. مثلا هادي ديال 21 دولار، d'accord. donc هادي الشركة ديال Royal Air Maroc اللي الاغلبية كيمشيو في هادي، خصوصا الدراري اللي كيجيو ال USA كيمشيو في هادي، حيتاش فيها ال système شوية زوين وفيها الامور زعما كيعطوك شي امتيازات زوينين، وغادي نشوفوهم باقي. نوريكم الامتيازات زوينين والتوقيت، بحال دابا التوقيت بحال هذا، بحال دابا التوقيت اللي 1:05 ديال النهار ديالنا حنا في المغرب، وغادي توصل مع 6 د العشية ديال المغرب، 6 د العشية ديال المغرب، 6 د العشية ديال، وغادي توصل 6 د العشية ديال USA. وراه ماشي كتعني 6 د العشية ديال المغرب، كيكون différent، ديما نقص 6 السوايع، ديما نقص 6 السوايع، d'accord. donc غندخلو لهاد الاولى اللي فيها 613 دولار، 613 دولار. اشنو فيها؟ d'accord، فيها escale واحد. ديما قلب على escale واحد، escale واحد اللي هو من هنا، شفتوه. الدار البيضاء، من هو كازابلانكا، شفتوه. donc عندك من اكادير لكازا صعد المكانة، وعندك من كازا، شتي، من كازا لواشنطن حتى هي عندك 8 السوايع، 8 السوايع ديال الطريق. donc هادي مزيانة، هادي مزيانة، هادي مزيانة الإخوان. هادي مثال زوين، هذا مثال زوين. donc باش تقطع هاد ال ticket كيخصك تدخل من شي application، سوا هادي، تدخل من شي site، تدخل من اي site بغيتي. غتشوف على حساب الاثمنه اللي عندك هنا، 6 دولار، يعني 6000 درهم وشي حاجه. كاين كيوي مزيانه الاخوان، هذا موثوق. انا نقول لكم المواقع اللي موثوقين. عندك هاد كيوي موثوق، عندك Royal Air Maroc راه ديالهم نيت، الشركة ديالهم موثوقة حتى هي بطبيعة الحال. عندك هذا، انا قطعت فيه، هذا انا قطعت فيه، انا هاد GoToGuide قطعت فيه انايا، مزيان وحتى نقص الثمن. عندك لول ترافل، ما عرفتش، المهم غتمشيو تقلبوا نتوما وتشوفوا اللي مزيان لكم، d'accord. انا غندير هذا التجربة ديالي. donc GoToGuide، غتمشي تورك على هاد ال site بحال ما عادي جدا، تصبر واحد شوية يطلع لك. اكسبتيتو، voilà، عطاوك بحال ما هكا. بلاتي نشوف، بلاتي نشوف اشنو عطاوكم في هادي. prix 613 دولار، كاينة 613، كاينة 622، كاينة. donc غالبا غادي ديرو هادي، حيت حنا الاهم ديال عندنا انه الانسان فاش كيكون باغي يجي اول مرة من الاحسن يدير escale واحد وفي المغرب. ثاني حاجة يشوف اللي فيها الشناطي بحال هكا، بحال دابا هادو تديرو عادي، تديرو هادشي عندهم راه عادي جدا. هما كيشرحوا لك المسار، راه غادي تخرج من dimanche مثلا 16 فيفري، غادي توصل عندك ساعة ونص، ساعة و50 minutes باش توصل كازابلانكا، عادي جدا مزيانة. وغاد غير توصل كازا كدير escale، غير توصل غتوصل مع 2:30، غير تهبط غادي بالنسبة للأمتعة ديالك غتخليهم، ما غاديش تهزهم معاك، باقي ما غتشوفهم حتى توصل لواشنطن، حيتاش قطعتي في نفس الشركة. sinon الى عندك différentes راه غادي خصك غادي تضيع بزاف ديال الوقت في داكشي. donc من الاحسن هادي راه تيهنيوك، كدوز غير الديوانة عاوتاني تدخل عادي جدا، ما كيبرزطوكش باقي. غتخرج 2:30، غتمشي direct حدا الديوانة باش تخرج عاوتاني تمشي تشد الطيارة ديال واشنطن. ولا بغيتي تقصي شي حاجة راه تتقصي في المطار ابتداء من 10 دولار وانت طالع بحال هكاك، كل واحد وال plan ديالو، d'accord. هنا اللي بغينا نشوفو غنشوفو ال bagage، voilà هذا هو.